الو. الو. ونعم. واش راك، ça va شويه؟ والله لاباس لاباس، وانت ça va؟ والله الحمد لله، كنت في l'entraînement مع les joueurs. واش الحالة؟ تمشي شوية الحالة او قتلونا او قتلونا، هكا داين هكا معيطوا لهم وصل والاخر. والله غير غادي négocier، والله ما يجيبوا في الدراهم وجايين وداروا حاله على بالك. انا قافل عليهم، راكم يهضروا مع ال vice-président، هذا التليفون تاع ال vice-président تاعنا. صاحبي الياس مداني يعيطوا عنده وانا ما حبيتش، انا قافل عليهم الاخر. والله تاع شي يبكيو. نعم هم يبكيو، على بالي هم يبكيو. يلعبوا ال football وخلاص، يلعبوا ال football كيفاش يبكوا؟ والله ما يحشموا هذوك، ما يحشموش كاع، والله ما يحشموا، ما يحشموش. كيفاش الحالة راهي مليحة ça va؟ عندي les blessés بزاف، عندي les blessés. والله والله غير عندي les blessés، déjà ما عنديش arrière gauche، ما عنديش، عندي داك صالح blessé، زاد الاخر دا contestation بن شريفه هذاك، arrière gauche ما عندناش. دوكا كنت انا l'entraîneur قلت له هذه كيف لازم نلعبوا des guerriers. Jamais يربحوهم. À gauche برك يدخلوا بكل ان شاء الله. نعم. Problème à gauche برك، les attaquants تاعنا كاملة من هنا، عبيد بالقاسمي بكل من هنا. الله يبارك إيه. ما عندهم défense كاينه à part عندنا هذاك ما كان والو، ندخلوا نضربوهم حنا. Déjà واش صار لهم في بولوغين، المعارض ضربوهم، هكا ما خدوش، sont faibles. لو كان équipe تاع ال championnat باقي تربح لانسيو ها ولا لا؟ ايه. يا خويا ساعة ما واش نقول لك يا خويا زيار وخلاص يا واش نقول لك، انا ما عندي ما احنا راح نزيروهم، ماشي مشكل، هما ما يعرفوا. لو كان نتسنى في l'arbitre راني déjà عيطت امال ولا. امالو لي. ايه قلت نقول لك لازم دير arbitre international، ما تديش واحد هكا لازم تطيح الروح، قلت نقول لك تبدا مقصد منا منا. على بالي. او نعتك انا واحد انايا. اخويا حنا نديرو appel les supporters يجوا ولا نبعث لكم واحد. لا ما يجوش les supporters تاع JSK، faut pas يجيو parce que تخش فيها des حوايج اخرين. Déjà نهار مع السياسي مع JSK مع المولوديه كيفاش داروا علينا. جاو ضربوهم وداروا غادي يقول لك راهم جاو وتحاموا فيهم يديروا لنا فيلم. لا لا. لا لا، même les banderoles تاع JSK ما يتحطوش نهار الماتش تاعنا، وديسيدينا banderole تاع JSK نقول لهم banderole ما يجي ما يحطوه. غدوه ما يديروا حتى سبه. فهمت. فهمتني؟ ما فيهاش مشكل، ما فيهاش مشكل. ولا نعطوا لهم la prime les joueurs، واش تقول؟ ايه لازم تموتيفيهم، اللي حتى نقول لك لازم تموتيفيهم ب prime مليحة، واش بيك؟ دوك نشوفوا ونعيط لك العشاء، نعيط لك مازال ما. ان شاء الله حنا parce que هذاك علاه انا خايف يعود يتوشيو les joueurs، انا كان اسي غادي يدخلوا l'entraînement، يدخلوا l'hôtel يسحروا معايا ويروحوا ديارهم وعطيهم كل واحد يعسهم. صح. ما نشوف يعني كل واحد راهو مع شوشي les joueurs تاعي، روح تروح للدار direct. صح. نعاود لك واحد الساعة، نعاود لك ما تاخذش، نعاود لك ال numéro هذا. عيطي في تاعي، عيطي في تاعي الاخر الاول هذاك اللي عيطي. صح. صح.